السلام عليكم. شلونكم ماجورين؟ والله مزين. لا صبري ما هو؟ اي قدام. وين؟ الناظري. هات الصور هاي. خليها تصور. لا واحدة موجود حتى كذا مو اللي خوش. ياسمين. لا ياسمين. حياكم الله، اهلا وسهلا على الجناب زايد اشرفي، اهلا وسهلا.
ماشي تقبل له هيك قاعد الله يبارك سهل قلبي
هلا بيهم هلا بيهم. بارد هلا بيك هلا بعد روحي. اشرب طبيعي جايه اشرب طبيعي جايه. ويا هلا وكل هلا تنقل هلا هلا طبيعي طبيعي. سكته والله سكته. مشيني ما حكيت يا ولد. طبيعي زايد. وين ابو الطبيعي؟ اشرب طبيعي زايد. جميل يلا اخوي. ما ثاني كذا جميل. بالنسبه للبقره وين احنا؟
خير علي يلا رفيع طيب طبيعي بارد طبيعي بارد
ماشي دخل له وين قاعد؟ الله ينور. سهل يا قلبي. ما طلعنا على السلامة على تروح 100 جنيه تروح.
أنفار واحدة ممكن حتى كثير. هو اللي يخش. مين؟ لا مش مين. موت موت تعليت انا وين اروح بعد؟
حياكم الله، اهلا وسهلا على الزوار الكريم. زايد خشبطي اهلا وسهلا. يلا